السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا شنو هو الهدف وراء محاولة تدريس يعني الأطفال المغاربة بالدارجة عوض اللغة العربية. وأول ما نبداو يعني هاد في الموضوع غادي نحاولوا نتعرفوا على الرجل اللي جاب هاد المطلب وتيدافع عليه، ويعني واللي خصت له وسائل الإعلان المغربية يعني عدة ساعات وأيام، وكان في بعض الأحيان تيمشي معاه الهمة، يعني حتى يعني المخزن والمغرب العميق حتى هو تيدعم هاد الفرصة. عيوش جوج مواطنة يهودية تونسية وعاش في صارصيل، وولدو هداك يعني بين قوسين سينياست au moins du nom, c'est un cinéaste de nom اللي دار لكم داك الفيلم تاع الزين اللي فيه هذاك راه تزاد في فرنسا وكبر في لا بونليو، وفي السن تاع 13 سنة يعني دار داك التعمد اللي تيديروه في الديانة اليهودية، لأن مو يهودية. خصكم تعرفوا يعني في الديانة اليهودية ما تيشوفوش الأب يكون يعني بوذي ولا مسلم ولا ماشي، ما عندهم غرض، المهم هو تكون الأم، يعني داك لا ريليجيون سو ترانسمي باغ لا مير. ودار داك البار ميزفا. إذن عيوش اللي ماشي يهودي هو سميتو نور الدين عيوش، وكبر في مكناس وداك الشي، ولد يعني واحد الولاد اللي يهودي، ولا هو تيحترمهم. وهذاك في السن تاع 13 سنة، لأن اليهودي تعتبروا يعني أنهم هم شعب الله المختار، والباقي يعني غير، يعني تسميهم لي جويم، يعني مصنوعين من نفس اللحم والدم اللي مصنوعين به باقي الحيوانات. هذه مكتوبة في التلمود، يعني نواغ سيغ بلون، باش ما الواحد ما يكونش داك القضية نتاع يقول لك الراسيزم. راه الراسيزم بدا تماك عندهم، الراسيزم هما تعتقدوه كديانة. إذن مشى دار في 13 سنة دار البار ميتزفا، وهي يعني واحد لا سيريموني ريليجيوز باش تيولي الإنسان يهودي، وبأنه تتوجب عليه داك الواجبات نتاع الشابات وداك التخربيق نتاعهم، لأن الديانة اليهودية الحالية راه ما خصكم تعرفوا ما عندها حتى شي علاقة بالديانة موسى. ظهورهم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. هادشي ماشي أنا اللي تنقول، هذا في القرآن. يعني اللي ماشي باش تعرفوا بأن راه هداك الشي الديانة دابا ولات مخلطة عندهم بداك الشي اللي كي ايتي ريفيلي هاروت وماروت وداك الشي، ما بقى تعجنات، ما بقاش كتاب، هذاك ما بقاش الكتاب، ولات غير السحر ولا سوبرستيسيون، واللي هو المعروفين بالسحر. نتوما تتعرفوا هذه القضية. وأكبر سحرة كاين واحد في الدار البيضاء، وواحد في الصويرة. وفاش تيجيب داك وفي آخر هاد الحلقة غادي نعطيكم الأسماء نتاعهم. أكبر سحرة في المغرب هما يهود، وشنو هي خدمتهم؟ وهما عندهم واحد الغطاء أنهم تيتكلفوا بداك المقابر اليهودية وداك الشي، وهما بجوجهم لي رابع. هو رابع ولكن هو أكبر ساحر يعني. وغادي ندير لكم واحد المقال مع هذا الفيديو باش تشوفوا شنو
شنو تيديرو هادوك ما يسمى رهبان، وشنو تيديرو وشنو هو السحر اليهودي وداكشي. المهم هذاك عيوش راه دخل ولادو يهود ومشاو لإسرائيل وداروا يعني كإسرائيليين داروا سنتين تاع التجنيد الإجباري. وهذاك اللي تيسمي راسو سينمائي راه دار الحرب ضد حزب الله. راه شحال هو تيقاتل في الجبهة، ولكن فاش تكمل داك السنتين يعني كاع المواطنين تيديروا الإسرائيليين عندهم هذاك واجب تيدوزوا سنتين الحرب. يعني جا وتقدمت له المساعدات يعني على من الصعيد يعني من قمة الدولة. دار داك الفيلم الأول نتاع الزين اللي فيه، داه لكان، مشى لكان قالوا له اسمح لنا هذا ماشي فيلم، هذا يعني فيلم إباحي. راه كاين دي تريليون تاع الافلام الاباحيه، يعني ما درتيش شي حاجه ولا شي كرياسيون ارتستيك باش تجي تورينا العوره نتاعك. راه كل شي تيوري العوره نتاعو، راه داكشي يعني ماشي ما اعترفولوش بداكشي. المانيا منعاتو. المهم سيتي ان نافي، سكون ابيل ان نافي، ان فيلم. كاين لو فيلم وكاين لو نافي. هذاك سيتي ان نافي ما نجحش وكدا وهذا رغم داكشي اللي جاو مع الخلفي دار راسو حنا غادي نمنعوه ما نمنعوه، هذاك الشيء كله مسرحيه. ولكن عطاوه التمويل الفيلم اخر من بعد ما فاش ما نجحلوش. هذا جا الامر تيجي الامر، تعرفوا الامور كيفاش تمشي في المغرب. جا الامر من القصر وعطاوه تمويل صحيح الفيلم اخر باش يعاود يديرو. المهم هادوك هما من الناس يعني من الطبقه اللي حاكمه المغرب. جا من اسرائيل من بعد ما حارب وقاتل وداكشي، وتقدمت له المساعدات وهذا. والمهم ماشي هذا، رجعوا للموضوع. علاش بغا يدير الدارجه، بغا يعلم لكم ولادكم بالدارجه. خصكم تعرفوا هذه يعني تقارير سريه مخابراتيه. يعني كاين ناس اللي عندهم كيون اكسي ا سي شوز، وكاين الناس اللي ما عندهم. انا جو في فو فير لا بريمور نوريكم شنو تيوقع دابا في اسرائيل في هاد اليامات. إسرائيل راها تتكون واحد الفيلق نتاع المغاربة كي ont été recrutés من جبال الأطلس. عرفتي داك القضية نتاع حنا أمازيغ وحنا ماشي مسلمين، داك الأفكار اللي تيدافع عليها عصيد. هذيك الهدف موراها هو لو ريكروتمون نتاع الموساد. راه واحد الفيلق هذا. ولكن وقع لها واحد المشكل باش غادي تقريهم، لان كاينين دي تكنيك يعني علوم مخابراتيه خصهم واش غادي نقريوهم بالعبريه. هما في اسرائيل تيقراو بالعبريه ولا بالونجلي. هادو ما تعرفوا لا اونجلي لا عبريه، وباش تعلم لونجلي خص واحد العام ولا عامين. المهم ما غيوليش فيها في لونجلي يعني تري افيكاس بحال شي واحد اللي قالوا غنقريوهم بالدارجه. ايوا هي ولاو تيقريوهم في الدارجه. فاش قراوهم بالدارجه وداك الشيء قالوا علاش ما نعموش كاع حنا كاع هاد الدارجه تماك في المغرب، باش هاد اليهود اللي مازالين في اسرائيل وتيبغيو يرجعوا. لان المغرب هو البلد الوحيد في الدول العربيه اللي احتفظوا به اليهود بالجنسيه المغربيه. لان الحسن الثاني كان خائن وكان عامل للموساد، وهو الوحيد اللي كان سمح لهم باش يديروا هذا الشيء. واخا دابا راه ولاو كاع الدول العربيه، لان المشكل دابا يعني كلهم تغلغل فيهم الكيان الصهيوني وما بقى حتى شي واحد. يعني كلهم ولاو بحال المغربي سو سون الينيي سور لا ترايزون دو ماروك. هذا هو المشكل. كانت بقات سوريا. انتم شفتوا
3 سنين ولا 4 سنين هما تيطحنوا فيها على داكشي، لأن اللي استعصى القذافي طحنوه، وقطر كانت هي اللي هزة الراية نتاع الطحن. وخصكم تعرفوا هذاك قطر، يعني داكشي اللي دار القذافي راه ما يتصورش. وهذاك صهيوني كبير، هذوك القطريين صهاينة بحال المغاربة، يعني في نفس المستوى بحال النظام المغربي، ماشي الشعب القطري حاجة ولا الشعب المغربي، ولكن تنقول لكم أنا الأنظمة القطرية والمغربية هادو صهاينة ماسونية، يعني باعوا دينهم وباعوا كلشي اللي يعود. المغرب فيه راهم دابا الآلاف المؤلفة نتاع ولاد هادوك اللي كانوا مشاو في الستينات وحفايدهم راه غادي يبداو يرجعوا لكم للمغرب، وراه غادي تجيبهم واحد الشركة إيطالية، ما بقاوش يبغيو يجيو بالنجمة نتاع دافيد المطار كازابلانكا وداكشي. دابا ولاو تجيبهم شركة إيطالية ولكن نتاع واحد الصهيوني، هي اللي غتجيبو لكم في المطار نتاع، غادي يقولوا منين جات هادي، جاية من إيطاليا وداكشي، ولكن هي راه جاية من إسرائيل. غادي تبدا تدفق عليكم يعني الآلاف المؤلفة نتاع اليهود اللي غادي يبداو يدخلوا، وطبعا غادي تقدم لهم جميع المساعدات من القصر كما تقدمت لعيوش لهذا، وهما موالين البلاد. ها نتوما شفتوا، يعني بغاو باش يعني يضحيو لكم بالثقافة والهوية ويحيدوا العربية غير باش هما ils peuvent se sentir chez eux، يعني chez eux يوليو كلشي. انا ما تنعرفش العربيه حتى انت ما نحيد لك داكشي ودوي معايا باللغه اللي تنفهم، هي اللغه الدارجه نتاع الستينات نتاع اليوطي نتاع الزنقه، داكشي نتاع الزنطق وداك الهضره الزنقه وصوبيس وكذا، داكشي اللي كاين في القاموس دعيوش. ولا ونسى داك العربيه دو توت فاسون ما نعطيكش الفينونسمون باش تتعلمها. ايوا هذه هي الامور. خصكم تعرفوا بان هذاك الاغتصاب الثقافي اللي داروا عيوش وساعدوا القصر الملكي، هذاك راه هو اخطر ما يمكن ان يقع، يعني لان يمكن تحيد الشعب، تحيد له رزقو، يمكن تحيد له الارض نتاعو، ولكن الا حيدتي له الثقافه نتاعو راه تيولي ان بوبل باتار. وراه سي اكزاكتومون يعني سكيل فول. غيوليو المغاربة كلهم بحال هادوك اللي كانوا تيجريو في الشوارع د الحسيمة، ما عارفش علاش تيجري وغير غادي ومقرقب تلقرقوا بيه. خصكم تعرفوا في العالم كامل، انا تنعيش في امريكا الشماليه، خصكم تعرفوا بان ليكستازي ولي زاليسينوجين هنايا الشرطه الفيدراليه يعني لا جوندارموري رويال دي كندا تتعرف بان اللي تيبيعوه هما داك الرهبان اللي غابان، هادوك اختصاصيين في الأقراص المهلوسة، وتدر عليهم واحد الأرباح كتيرة، فلوس صحاح، لأن ان كومبريمي تيبيعوه ب$50 وداكشي مشي، وعندهم دي زيزين داكشي السوتيرا وكدا، وخدامين مع راسهم، وكاين فيهم اللي تيدير حتى الأعضاء البشرية تيجيبوها من إسرائيل، الأعضاء نتاع الفلسطينيين مساكن. إذا خصكم تعرفوا داكشي مثلا باش تشوفوا داكشي اللي وقع في الحسينة راه غير لا بارتي فيزيبل د لايسبرغ، راه كاين واحد الاقتصاد
اللي هادوك اللي تيجيو في المطار وتيدخلوا تيشطحوا، نتوما ما عارفينش علاش تيشطحوا، راه تيضحكوا عليكم. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا شنو هو الهدف وراء محاولة تدريس يعني الأطفال المغاربة بالدارجة عوض اللغة العربية. وأول ما نبداو يعني هاد في الموضوع غادي نحاولوا نتعرفوا على الرجل اللي جاب هاد المطلب وتيدافع عليه، ويعني واللي خصت له وسائل الإعلان المغربية يعني عدة ساعات وأيام، وكان في بعض الأحيان تيمشي معاه الهمة، يعني حتى يعني المخزن والمغرب العميق حتى هو تيدعم هاد الفرصة. عيوش جوج بمواطنة يهودية تونسية وعاش في صارصيل، وولدو هداك يعني بين قوسين سينياست au moins du nom. C'est un cinéaste de nom. اللي دار لكم داك الفيلم تاع الزين اللي فيه هذاك راه تزاد في فرنسا وكبر في لا بونليو، وفي السن تاع 13 سنة يعني دار داك التعمد اللي تيديروه في الديانة اليهودية، لأن مو يهودية. خصكم تعرفوا يعني في الديانة اليهودية ما تيشوفوش الأب يكون يعني بوذي ولا مسلم ولا ماشي، ما عندهم غرض، المهم هو تكون الأم. يعني السحر ولا سوبرستيسيون، واللي هو المعروفين بالسحر، نتوما تتعرفوا هذه القضية. وأكبر سحرة كاين واحد في الدار البيضاء وواحد في الصويرة. وفاش تيجيب داك وفي آخر هاد الحلقة غادي نعطيكم الأسماء نتاعهم. أكبر سحرة في المغرب هما يهود، وشنو هي خدمتهم؟ وهما عندهم واحد الغطاء أنهم تيتكلفوا بداك المقابر اليهودية وداك الشيء، وهما بجوجهم دي رابع. ها هو رابع ولكن هو أكبر ساحر يعني. وغادي ندير لكم واحد المقال مع هذا الفيديو باش تشوفوا شنو تيديروا هادوك ما يسمى رهبان، وشنو تيديروا وشنو هو السحر اليهودي وداك الشيء. المهم هذاك عيوش راه دخل ولادو يهود ومشاو لإسرائيل وداروا يعني كإسرائيليين، داروا سنتين تاع التجنيد الإجباري. وهذاك اللي تيسمي راسو سينمائي راه دار الحرب ضد حزب الله. راه شحال هو تيقاتل في الجبهة، ولكن فاش تكمل داك السنتين يعني كاع المواطنين تيديروا الإسرائيليين عندهم هذاك واجب، تيدوزوا سنتين للحرب. يعني جا وتقدمت له المساعدات يعني على من الصعيد يعني من قمة الدولة. دار داك الفيلم الأول نتاع الزين اللي فيه، داه لكان، مشى لكان قالوا له اسمح لنا هذا ماشي فيلم، هذا يعني فيلم إباحي. راه كاين دي تريليون تاع الافلام الاباحيه، يعني ما درتيش شي حاجه ولا شي كرياسيون ارتستيك باش تجي تورينا العوره نتاعك. راه كلشي تيوري العوره نتاعو، راه داكشي يعني ماشي ما اعترفولوش بداكشي. المانيا منعاتو. المهم سيتي ان نافي، سكون نابيل ان نافي، ان فيلم. كاين لو فيلم وكاين لو نافي. هذاك سيتي ان نافي ما نجحش وكدا وهذا رغم داكشي اللي جاو مع الخلفي دار راسو احنا غادي نمنعوه ما نمنعوه، هذاك الشيء كله مسرحيه، ولكن عطاوه التمويل الفيلم اخر.
من بعد ما فاش ما نجحلوش هذا جا الأمر، تيجي الأمر تعرفوا الأمور كيفاش تمشي في المغرب. جا الأمر من القصر وعطاوه تمويل صحيح لفيلم آخر باش يعاود يديرو. المهم هادوك هما من الناس، يعني من الطبقة اللي حاكمة المغرب، جا من إسرائيل من بعد ما حارب وقاتل وداكشي، وتقدمت له المساعدات وهذا. والمهم ماشي هذا، رجعوا للموضوع. علاش بغا يدير الدارجة، بغا يعلم لكم ولادكم الدارجة. خصكم تعرفوا هذه يعني تقارير سرية مخابراتية، يعني كاين ناس اللي عندهم كيون اكسي ا سي شوز، وكاين الناس اللي ما عندهم. انا جو في فو فيغ لا بريمور، نوريكم شنو تيوقع دابا في اسرائيل في هاد الايامات. اسرائيل راها تتكون واحد الفيلق نتاع المغاربه كي اون تيتي ريكروتي من جبال الأطلس. عرفتي داك القضية نتاع حنا أمازيغ وحنا ماشي مسلمين، داك الأفكار اللي تيدافع عليها عصيد، هذيك الهدف موراها هو لو ريكروتمون نتاع الموساد. راه واحد الفيلق هذا، ولكن وقع لها واحد المشكل باش غادي تقريهم. داك لا ريليجيون سو ترانسمي باغ لا مير، ودار داك البار ميزفا. إذن عيوش اللي ماشي يهودي، هو سميتو نور الدين عيوش، وكبر في مكناس وداكشي، ولد يعني واحد الولاد اللي يهودي، ولا هو تيحترمهم. وهذاك في السن تاع 13 سنة، لأن اليهودي تعتبروا يعني أنهم هم شعب الله المختار، والباقي يعني غير، يعني تسميهم لي جويم، يعني مصنوعين من نفس اللحم والدم اللي مصنوعين به باقي الحيوانات. هذه مكتوبة في التلمود، يعني نوار سيغ بلون، باش ما الواحد ما يكونش داك القضية نتاع يقول لك الراسيزم. راه الراسيزم بدا تماك عندهم. الراسيزم هما تعتقدوه كديانة. إذن مشى دار في 13 سنة دار البار ميتزفا، وهي يعني واحد لا سيريموني ريليجيوز باش تيولي الإنسان يهودي، وبأنه تتوجب عليه داك الواجبات نتاع الشابات وداك التخربيق نتاعهم. لأن الديانة اليهودية الحالية راه ما خصكم تعرفوا ما عندها حتى شي علاقة بالديانة موسى. ظهورهم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. هادشي ماشي أنا اللي تنقول، هذا في القرآن. يعني اللي ماشي باش تعرفوا بأن راه هذاك الشيء الديانة دابا ولات مخلطة عندهم بداك الشيء اللي كي ايتي ريفيلي هاروت وماروت وداك الشيء، ما بقى تعجنات، ما بقاش كتاب. هذاك ما بقاش الكتاب، ولات غير لأن كاينين دي تكنيك يعني علوم مخابراتية خصهم واش غادي نقريوهم بالعبرية. هما في إسرائيل تيقراو بالعبرية ولا بالأونجلي؟ هادو ما تعرفوا لا أونجلي لا عبرية، وباش تعلم الأونجلي خص واحد العام ولا عامين. المهم ما غيوليش فيها في الأونجلي يعني تري إفيكاس بحال شي واحد اللي قالوا غنقريوهم بالدارجة. ايوا هي ولاو تيقريوهم في الدارجة. فاش قراوهم بالدارجة وداك الشيء، قالوا علاش ما نعموش كاع حنا كاع هاد الدارجة تماك في المغرب، باش هاد اليهود اللي مازالين في إسرائيل وتيبغيو يرجعوا. لأن المغرب هو البلد الوحيد في الدول العربية اللي احتفظوا به اليهود بالجنسية مغربية. لأن الحسن الثاني كان خائن، كان عامل للموساد، وهو الوحيد اللي كان سمح لهم باش يديروا هادشي. واخا دابا راه ولاو كاع الدول العربية، لأن المشكل دابا
يعني كلهم تغلغل فيهم الكيان الصهيوني وما بقى حتى شي واحد، يعني كلهم ولاو بحال المغرب. ils se sont alignés sur la trahison du Maroc. هذا هو المشكل. كانت بقات سوريا، هانتوما شفتوا 3 سنين ولا 4 سنين هما تيطحنوا فيها على داك الشيء، لأن اللي استعصى القذافي طحنوه، وقطر كانت هي اللي هزة الراية نتاع الطحن. وخصكم تعرفوا هذاك داك قطر، يعني داكشي اللي دار القذافي راه ما يتصورش. وهذاك صهيوني كبير، هذوك القطريين صهاينة بحال المغاربة، يعني في نفس المستوى بحال